عليكم الاخوان، كيف نتوما؟ كلشي بخير. اليوم غادي نوريكم واحد الميزه بسيطه كنستعملها يوميا، مهمه. انا بعدا عندي مهمه، كاين بزاف د الناس ما عارفينهاش. المهم غادي نسلط عليها الضوء. هاد الميزه هادي كتمكنك انك تختصر شي جمله كتستعملها دائما، شي جمله كتكتبها بزاف تختصرها في 2 حروف مثلا، اولا شي ايميل اولا شي اي حاجه. المهم غادي ندخلو الريغلاج، ياك غادي نهودو جينيرال، جينيرال اولا عام باللغة العربية. غادي نهودو كيبورد اولا لوحة المفاتيح، غادي ندخلو ليها تكست ريبلاسمون اولا تبديل النص باللغة العربية، غادي ندخلو ليها. المهم هنا عندي بعض الايميلات مخبعهم غير احتياط وصف. غادي نمشيو لديك الزائد اللي الفوق، الزائد اللي الفوق غادي نتكيو عليها. هنا غادي نختصروا، غادي نديروا ديك الاختصار، ديك 2 حروف ولا اختصار اللي غادي نديروا فيه ديك الجمله. مثلا نديروا ال ام مثلا. هنا غادي نكتبوا شي جمله، مثلا الاسم ديالي، مثلا ابل اولا شي جمله كما كان. حنا غير كنجربوا دابا صافي. مثلا هاد الجمله هادي غادي ندير السيف، غادي نخرج نمشي النوت ولا الملاحظات، غادي نكتب ديك الجمله شنو كنا درنا فيها. ال ام، ال ام هي طلعت، كنبرك على سباس كتحط. نعاودو المحاوله، مثلا 9 بي، ندير مثلا hello world that's my name. مثلا اي شي جمله هكذا ولا ايميل ولا كيما كندير. كندير سيف، كنخرج. شنو كنا درنا 9 بي، ها هي طلعت، كتكيلا سباس كتحط. هذه هي الميزه، هذه كنستعملها كل نهار ومهمه بالنسبه لي. المهم كاين بعض الناس ما عارفينهاش، بغيت نسلط عليها الضوء والسلام. هادشي اللي كاين اليوم، والسلام عليكم ورحمه الله.